هاد بنت خويا ما فيهم الفاطمه. بغيتي تطبق على الخوادري، انت ما عرفتينيش مزيان. انا دابا غنطير لك الجلفيطه ديال دماغك. دابا سير تخرج. كيفاش سقطتي؟ لا. انتوما انتوما اللي خرجتوا عليه. نسلوها بطريقة زوينه، لا نخدموها. انت اللي جات معاك خشينوي، انت تتفيق كتلقى 4000 تحت المخده. انا اللي مشيت من بعرق كتافي من ال marché، ما كاينش اللي تيدبر عليا. سمعنا عشيري، هذه سنة الحياة، كل وظروف. كنت في الطاليان، كنت مقهوي في هاد الوقيته هذيك، كنت مع راسي. دابا انا نخدم قلت عندك دير امك يا الكلب. بكيت بنيتي ما كفى، الله يرحمه ويوسع عليه. انا غنمشي نشوف الناس اللي جاو عندي. خالتي صبري وزيدي في الصبر، دايما الله. نوضي شوفي الناس، ولا خصاتك شي حاجة انا جالسة هنايا. احمد عشان تفو، العام كامل وانا كنقرا وكنت تضرب لي بزاف، في الاخر جبت 7. انا لا بلان. حتى الله يشوف عليك، ديما ديما على زوج الفرحة الوالدة. ابي لك هاد بنت خويا ما فيهم الفاطمه وخويا ياسين. ابي يعني جبت 7، عيشتوني قتلوني. خوتي الصغار بداو يضحكوا عليا عاوتاني. السيفيني باي باي على مدرسة وآخر عام. الناجح يا المكنسة زحن باكون بس قلت نعيش بلا بركاسة بركاسة بركاسة، شبعني الوالد ملاسة. شرغوش ما كتبكي، ما تقولش لي سقطتي. ولد فاطمه، قلت لك هذيك النهاريات في الامتحان قلت حدا وصال هي تنقلك، انت ما بغيتيش، ما سمعتيش ليا، ما عندي ما ندير لك. هذا هو المكتب اخي، ما عندك ما دير. واخويا هذا هو المكتب، ما عندي ما عندي. حتى ما عند خويا ما في، داك خويا ما فيه هما كيرحم شتني يذبحني. شاوت فاطمه، انت تبعتي دوك الكليكات ديما سالت ديما مكاسي، وانت سقطتي، احنا نجحنا. واني غنكبر وغنمشي للطاليان وندبر لك على شي قاوريه مليحه. وي حنا نخدمو، انا ندير شي شركة وانت نخدمك الكلب تاع وانا عندي ال sécurité. شركة ديال التليفونات، جوج تليفونات ديتهم من داري، لو ما سقطوني وانا ديت لهم تليفون. طلع عليكم السخان بجوجكم وما سقطوني وانا ديت لهم جوج تليفونات. ان شاء الله ندوز الصيف مع الضيف مع الخوادي مع المافيا. انت يا خطر حسكا دين امك، يلا ندوزو سوق حلوة. يلا. يلا واحد نمشي لاخر. اجي فين تهلا، اجي انت شنو درتي في النتيجه؟ خواتي ما كاين ما نخبي عليك، المهم ما تضرنيش على وجه امي فاطمه اسقط ويسهل لك اخواتي. كيفاش سقطتي؟ لا. انتوما انتوما اللي خرجتوا عليه. نسلوها بطريقة زوينه، لا نخدموها. عاول عمر على انتوما اللي خرجتوا عليه، خرجتوا عليه، انتوما اللي خرجتوا عليه، خرجتوا لي على خوادري، كنت بعد منه. اب اب. مالك مالك مالك؟ زويونين صوتهم الاستاذ موتي اما واش ديك عصية. يلا مشي. نشوف حلوة. بجوج اخويا. ولا ليا كبيله صاحبي. دبري على قوية. مالي في الخوادري. اخويا اخويا اخويا. دابا انا نخدم قلت عندك دير امك يا الكلب. تمالك ولد فاطمه، فين هو عشيري ياسر؟ واش باغي تموت ولا ماك اختي؟ نوا موت ناس كودي هنايا اسيل زيد علي هاد البوال الكلب هذا، ان شاء الله خدم عندي تما. درتي الخوادري، درتي خدمتك. كلبو. وجدت الشفافية خصني نشفي فيكم هذا. انا ما بغيتش نضربكم، ودابا نتوما غيبتوا، نتوما اش خدموا عندي. النجاح اللي نجحوا نجحوا في الكبار دابا. مالك؟ شكون ضربك؟ خوادري شكون ضربك؟ قولي شكون ضربك. ولاد فاطمة اللي تعداو عليا اخويا، ولاد فاطمة. ويلا نوض نمشيو عندهم. ياك داك النهار فكينا معاهم الجر، ياك داك النهار فارينا مع صالحنا خوه دوينا وقال لنا صافي نتوما راه خوتي وكذا، راه بحال خوتي. شنو دابا بغاو نرجعوا شي الحماق اللي كنا فيه ولا شنو؟ راه عدل. عشيره الخوات. سير عند البوالي البوالي، نوض نوض عشيري نوض. ضرب الناس جا خوك. جا اخي، احنا نمشيو نتشاخمو. نوض اخي بوالي. يلا. ومالك اخواتي مقلق؟ وتكشتير معاهم في هذا المغرب هذا، شو كيجينا كيولينا اخويا. المهم راه داك جوج تليفونات نصرفوهم، ديك النتيجة غنزوروها في المطبع وعلى موانين الدار وصافي. شحال قالك باش تمشي لفرنسا؟ قالت لي كان جو نرجع اخويا. وصافي باش نمشي معاك نكحلوها تما. غنمشي انا بعد. خوات راهم راهم. مسكين كنت في الطاليان، كنت مقهوي في هاد الوقيته هذيك، كنت مقهوي مع راسي. كحلت السكفه وجعت على خويا مافيو، هيدي الكاسك لتحت وجهك. تنقول لك انا عيبي خايب في الطريق ولا غندير لك كثار من هكا. ها النتيجة ديالي الشيء، والمرة الجاية غندير لك الكروسه. والله تنعد. تلعبش معايا لعب كبير. سير. ناري لعب معايا لعب كبير، ولكن غنشدو وغنقتلو. تعطل عليا انا. يا فتاح يا رزاق، اللهم يسر ولا تعسر. خوات هذاك السكفان ديال حيت امو وضرب الخوادري قاع راس الخوادري. كيفاش ضربوا الخوادري؟ هنا بلاصة البرهوش. خوادري في الدوار النشينه واحد الميكانيكات. كنتي في دوار التكساس ياك؟ فوالا شوف زكريا، شوف دابا غتجي اخويا عندي، تجاب لي المحل اخويا الله يحفظك، انا نرجع عندك دابا صافي. نقول نلقاوكم. يلا اخويا ما تعطلش عليا الله يحن عليك. بروش هو غيجي حدنا المحل، واش نتايا كتجيب ليها المشاكل اصاحبي، ما تجيب لي شي حاجة زوينة. المرض هذا والله حتى المرض برا. سير بروش سير. والله يا خواتي ما شناف. واش جاي كنت مع الخوادري؟ ها ديك النهار ساويتها لك انت والخوادري، شي باس ما كاين والعواشر دوزناها، ودابا مشيتي غفلتي وضربتيه بقرعه. شنو دابا هذيك بساله؟ ما خفتيش على راسك تموت ولا تمشي للحبس؟ لا جيت اكتيفا معاك اخويا مافيو، راه خوك راه هو اللي تيجبد العيب. راه انايا راه شحال من مرة تنقول هاني ماشي مشكل وكذا، ولكن وانت تلاح ليا على الخوادري. شنو زعما داير فيها هو صعصع ولا كيفاش؟ راه هاني انا ضربته دابا، واللي بغى شي حاجة مرحبا اخويا مافيو. هو بغيتي تطبق على الخوادري، انت ما عرفتينيش مزيان، انا دابا غنطير لك الجلفيطه ديال دماغك. دابا سير تهرس. مافيا راه هو اللي تيجبدني اخويا، انا راه ما عمري درت ليه شي حاجة، راه هو اللي تيجبدني اخويا، انا اخي ما بقاش كاع نعاود نجبدو. شوف انا هضرت معاك دابا، مرة اخرى راه ما نعاودش نهضر معاك. صافي. واش فهمتيني؟ ولا صافي سير في حالك دابا. غير نسكت. خويا مافيو البركة في راسك اخويا من جهة خوك، والله يبدل محبته بالصبر، والله يصبر داك الميمه، وهذه هي سنة الحياة اخويا كنا بيه. واش غنقول لك اخويا، هذه هي الحياة، قدر الله ما شاء فعل. خويا شوف، غتمشي من الداخل ياك، غتلقى الطلبة، ريح معاهم، الله يحفظك. مافي البركة في راسك. مشى معاك بس اخويا، سير. خالتي الله يجعل محبته بالصبر، بركة في راسك. والله الا خالتي راه مسكينه كانت باغا تجي ولكن عيانه والله. نوضي خالتي ما تبقايش تبكي، راه الدموع راه كيحرقوه والله. نوضي شوفي الناس راه جاو كيسولوا عليك. اصبري خالتي، دايما الله كلنا ليها. بكيت بنيتي ما كفى، الله يرحمه ويوسع عليه. انا غنمشي نشوف الناس اللي جاو عندي. خالتي صبري وزيدي في الصبر، دايما الله. نوضي شوفي الناس ولا خصاتك شي حاجة انا كاينه هنا، غير عيطي ليا خالتي. واخا بنيتي، انا غنمشي نشوف الناس، ولا خاصني شي حاجة انا غنعيط عليك. صافي. واخا. الله يرضي عليك بنيتي، انا مشيت يا ربي. الوالدة، شوفي انا يلاه جيت دابا من الخيمة، الطلبة راه بغاو اتاي. واخا ولدي واجد. واش ديال راني باش مشي. هاك هاكا ولدي. الوالدة، فين هي بنت خالتي تتعاونك؟ هيا غنقولها لها وتجي عندك. يلا. سير، قالت لي عيطي لي الا بغيتي شي حاجة. يلا صافي، المهم راه غادي نجي باش نجيب الخبز. يلا. صافي. سير وليدي، الله يرضي عليك، يلا. واش خاشينو ما نطلعوش الماتش ندبرو على راسنا، خصنا ندخلو النهار ديال الناس. شوف عشان نقول لك انا اصلا كنفيق حتى للجوج كنلقى خير 4000 تحت حدايا تحت المخدة. كي غندير خيتا غنطلع على هاد المارشي هذا؟ انت اللي جات معاك خشينوي، انت تتفيق كتلقى 4000 تحت المخدة. انا نمشيش من بعرق كتافي من المارشي، ما كاينش اللي تيدبر عليا. سمعنا عشيري، هذه سنة الحياة كلها وظروف. سمعنا عشيري، هذه سنة الحياة، الله يدير لنا الشهوات الخير وصافي. وتسمعي وتسمعي وبحوري واحد الخبر. سلم عليا عشيري بعدا، سلم عليا. عشان نجيب لكم واحد الخبر. الله يسمعنا اخبار الخير. خوتي غنمشي للغابة مع الخوادر. ويلي يا اخي، هذاك هو الحلم ديالي يا اخي، نمشي للغرب. غنمشي وغادي نتصوبة وغادي نجي ندي معايا خوتي شنو ولا ندير الفلوس نخدم الكلب ديال العساس. صافي انت الشيطان فين؟ السلام ما عليكم. خاصك. شنو هنايا؟ ما بقى والو يودن اشراف. ما. داركم. داركم. داركم، سير لداركم. الشينوي طلع لداركم انت. الله. ما بقى والو يودن. اش غادي؟ لا نمشيو تاني، نمشيو نلبسو، يلا.